ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم. هذا يسوي له ثواب، هذا ادفع له صدقة جارية بذن الطلقات الترميهن، خليه يستفيد من عدهن. هذا مر يوم من الأيام فاتته صلاة، مر يوم من الأيام حلف له يمين كذب وما دفع كفارته، يوم من الأيام أخذ له غيبة واحد، يوم من الأيام اشترى له سلعة من الناصرية بالدين وما وفاها له بالدكان ووازى الموت. هذا اللي ينسئل عليهن، مو مخلي. والله أنا بلغني أكو واحد ميت قال لهم أريد الشارع ما ينشاف من البوش إذا متت، هيك البوش كون كله يغطي الشارع، يغطي التبليط، وبعدين راح يستقبلك الملائكة تاخذك مو تغطي، وش يفيدك يعني؟ مو هناك تخلي الأرض تقول له أنا كنت أبغضك وأنت على ظهري والآن ببطني، الله لا شايفك نجوم الظهر.